السلام عليكم، ياسمين الفارسي. وفي الحقيقة اللي خلاني ندير هذا الفيديو هو توضيح واحد. الله يخليكم، هذا نداء ولا انه طلب بالحاح من جميع السياسيين ولا المحللين ولا اللي بغاو يكونوا. هاد الناس اللي كتبغي تركب على الحراك، هاد الناس اللي كتبغي، اللي باغا الفتنة بصح لهاد البلاد هادي، الناس اللي كتخون وكتخلي وخلاتنا وتهمتنا بمجموعه ديال الامور اللي ما عندناش بها علاقة حنا كاهل الريف كمغاربه. الله يخليكم، الناس اللي كتهضر على الشيعة وايران، وصلنا حتى لايران وصلنا حتى لمجموعة الاشياء اخرى اللي ما كناش كنتصوروها، اللي ارتبطت، اللي وليتو كتربطوها بالحراك. حراك فيه مجموعة الشباب عباد الله، شباب يمكن كنختلفوا بيناتنا خلافات يمكن، لكن ما خصناش ننكروا انه هاد الشباب هذا راه اللي دفعوا لهاد الشيء كله هي الحقره، هو التهميش، هو الفقر، هو ما كاينش فرص شغل، ما كاينش معامل، ما كاينش طريق، ما كاينش بنيه تحتيه، ما كاينش تسهيلات ضرائبيه، ما كاينش مقاولات، ما كاينش مؤسسات تعول عليها. هذا هو علاش خرجنا. ما خرجنا لا الانفصاليه لا حتى شي، لا حتى شي، لا من اجل ايران ولا الجزائر ولا اسبانيا، يعني باش نتفاهموا. الله يخليكم، بركة من التحاليل ديالكم، التحاليل الميتافيزيقية ديالكم ما عندنا ما نديرو بها. راه دابا كنلاحظوا راه ماشي الريافه هما اللي باغيين يديروا الفتنة، راه اللي باغي يدير الفتنة هما هاد الناس هادو اللي كتحلل على هواها. حنا اللي عايشين في الريف وعارفين شنو فيه، ما كنقزوش داكشي اللي كتنقزوه نتوما. اسيدي الله يخليكم، راه هاد النهار فاش كنصدروا للعالم انه هاد الناس اللي في الريف حركة انفصاليه، راه كتاديو البلاد، راه كتاديو الانسان في الوطنية ديالو، راه ماشي logique، حشومه. خليونا داكشي اللي فينا يكفينا، ماشي كلنا نركبوا على الحراك، نركبوا على الحراك ونركبوا على المطالب المشروعة ديال الشعب. راه حشومه. السياسيين ديالنا غير سكتوا، المحللين سكتونا الله يخليكم، ما قدرتوش تقولوا شي حاجة كتنفع هاد البلاد والعباد، صافي. حاولوا انكم تفهموا هاد الناس. راه اليوم هذا رهان في الوطنية، في الحكمة، في العقلانية، في الذكاء ديالكم وفي الذكاء ديال المغاربة. اليوم راه نتوما اللي مسؤولين على شنو، علاش غتقول ليه الاوضاع من هنايا اسبوع، من هنا نهار، من هنا ساعة، من هنا جوج دقائق. حاولوا علينا، راه حنا اللي عايشين هنا. ما تبقاوش نتوما كتطلعوا علينا من الجبل من الفوق وتبداو تحلوا وتعطيو لنا الصور اللي حنا ما كايناش، ما كاين والو، ونبداو حنا نسوفريو. راه حشومه. حاولوا انكم تكونوا وطنيين حتى نتوما في التحليلات ديالكم، ما تطلعوش وما تركبوش على هذا الحراك. بارك غير داك الركيب والطلوع اللي طلعتوه فوق ظهور المغاربة كاملين، وبركة.